خيي هذا انت؟ اهلين مرهف، كيفك؟ منيح انه لقيت موبايلي عندك، منيح انه نسيانه يا اخي معك. لك شو فت لعند جارنا هذا السوبر ماركت، استعرت موبايله وصرت دق لك. لك صرت دق على موبايلي يعني مشان اعرف وين نسيانه. ايه ولا يهمك ولا يهمك، جوالك عندي بالحفظ والصون. ليك اخي، انا مسافر بعد شوي وما رح اقدر استناك لحتى تخلص شغلك وتيجي تاخذ الموبايل، مشان هيك رح اودي لك اياه على البيت، ماشي؟ يا حبيبي انت والله بتكون فضلت علي، حقك على راسي ابو سعود، يعني بعرف انه انا رح لبكك بهذا المشوار. لك لا يا زلمة، شبك، نحن اخوات، لا تاكل هم. يلا بتلاقي جوالك بالبيت ان شاء الله. الله يسعدك اخي، يلا يلا الحمد لله انه التقى عندك. سلام اخي، سلام سلام. مع السلامة، الله معك، الله معك. والله واجت على رجليها، والله انا بورجيك يا عبير. مين؟ أنا سعيد. أهلين سعيد. كيفك عبير؟ أهلين. جوزك نسي موبايله عندي بالمحل، فأجيت مشان أعطيك إياه. افتحي افتحي لناولك الموبايل، افتحي. يسلم إيديك سعيد، خلص أنت حط الجوال عندك على الأرض وأنا باخده وبعتذر منك، ما فيني أفتح الباب، زوجي مو هون. طيب ماشي يلا. يخرب بيتك شو صايرة نفسيتك حامضة. عبورة يا عبير، لك وينك حبيبي؟ أهلين حبيبي. أهلين روحي، شلونك؟ أنا مشتاقت لك، إجا رفيقك سعيد وحط لك الجوال هون. ايه منيح والله كتر خيره، بتعرفي انه منيح نسيانه عنده لانه موبايلي ما في عليه قفل، إيه قسما بالله كانوا اخذوه العالم وباعوه قطع. ايه تاني مرة كتر اكل شوكولا لانه خايفة شي يوم تنساني حبيبي. لك وحياة عيونك ما بنزعل. طيب ماشي، روح بدل ثيابك وانا جهزت لك الغداء. يلا يلا براسي، سلم ايديك، يلا ها. يلا يا روحي. قد ايه صارت الساعة؟ إن شاء الله ما أكون متأخرة ولا شغل البيت. شو هالرقم هاد؟ أوف 20 مرة، خير إن شاء الله. لا ورسائل. تعال نشوف شو قصتك أنت. إيه هلا مو وقتك دقيقة. إيه الله شو صار لك؟ طقت الشاشة. يا اشتغل كرمال الله، شو في؟ شغل بالي شو هالرقم؟ الله اشتغل خلص. لك شو هذا الكلام اللي عم تقوله لك سعيد؟ هذا الكلام اللي انت عم تقوله بيروحوا فيه قتلة. طول بالك يا مرهف، طول بالك واهدى شوي، صدقني لو مالك صاحبي وبتعز علي ما كنت قلت لك الحقيقة. احكي لي، احكي لي كل شيء بتعرفه بالتفصيل. هذا يا سيدي لما رحت لعندك على البيت انت قلت لي رجع الموبايل اللي انا ايه نسيته عندك هون بالمحل. أيوة ايه طول بالك خليني اعرف اشرح لك. دقيت الباب، قام مرتك ما فتحت لي، قام انا هون لعب الفار بعندي. ايه نزلت لتحت الدرج وضليت عم راقب. ايه وبعدين شو صار؟ اللي صار يا ريتني ما شفت هالشوف. لك شو شفت؟ طول بالك، شفت طالع من عندها شب وهي عم تودعه وتبوسه على الباب، وانا هون. شو هالحكي اللي عم تقوله؟ لك ليش ما دقيت لي وخبرتني هذا الكلام فورا؟ يا اخي كنت بدي دق لك بس خفت تروح علي السفرة، وعم دق لك من الضيعة والشبكة ما في شبكات ابدا يا اخي. ولك هذا الكلام ما له مقبول، لك ماله موضوع، عم تفهم هذا الكلام؟ طول بالك. بسيطة. لك يا مرهف، مرهف طول بالك، اسمعني شوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسيطة يا عبير، بسيطة. أعطيني موبايلك، أعطيني موبايلك. امسك. ليه ما عم يشتغل؟ وقع من ايدي الصبح وانكسرت الشاشة تبعه. بس لا تعصب. ولك أنا مالي معصب لأنه انكسرت الشاشة. حده 60,000 جهنم. أنا رح أنزل على السوق صلحه وأرجع. طيب قل لي قبل ما تروح ليش معصب علي؟ بس ارجع رح تعرفي. شو مو طالع خلقه من الصباح؟ وأنا ما بنسى اللحظات يلي قضيناهم سوا يا حبيبتي يا عبير، وبتمنى إنه هي اللحظات ما تنتهي ونضل نشوف بعض على طول، ورح انتظرك بنفس المكان يلي منلتقى فيه بالعادة ومننبسط فيه مع بعض. وهي إرسالة حلو، بس message لا، ورح ابعث لها على الواتساب كمان يلي طبقته. لحظة. روحوا انتشروا. شوفي حبيبتي، أنو أحلى صورة تصورتها أنا وياكي. اختاري لي شي وحدة من هدول لحتى أحطها خلفية على جوالي، مشان كل ما أفتحه لموبايلي أتصبح وأتمسى بهالوش الحلو. وهي إرسال لعبورة. حلو. عبير، عبير. أهلين حبيبي. شوفي لي هذا الرقم اللي بعت لك الرسائل. يلا يا حبيبي، هذا شفته الصبح بس انكسر الجوال وما لحقت افتح الرسائل. والله ما لحقتي تفتحي الرسائل، علي عليكي. شوفي لي هذا الواتس من نفس الرقم، شوفي صور. ايه شو؟ لا مرهف، لا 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 لا، في شيء غلط. في شيء غلط؟ لا. يا واطية، لك يا نجسة، أنا ما رح مد إيدي عليكي لأنه ما بتستاهلي. أنت أوسخ من إني أنا مد إيدي عليكي. مرهف، اسمعي وليك ولا حرف. أنا هذا البيت ما رح أقلعك منه، لأنه أنا الحمار سجلته باسمك لأني بحبك. أنا اللي رح أطلع. مرهف لا. يا عيب الشوم عليكي، يا عيب الشوم على الثقة. مرهف، مرهف، يا مرهف. مين هاد؟ لك يا الله شو عم بيصير؟ يا الله، يا الله، من وين طلع هلا هذا؟ أنا شو بيعرفني فيه؟ وأنا كملت الشغل يلي طلبته مني وأنجزته مثل ما بدك، وجاي آخذ بقية الحساب. يا سيدي بتستاهل حسابك كامل وفوقه حبة مسك. يسلم هالايدين يا رب. بتعرف شو؟ والله العظيم عجبتني هي الشغلة، جا على بالي افتح مكتب للطلاق وتفريق الازواج، وكل فترة اجي لعندك اذا حولك شي وحده. لا لا، مو لهالدرجة. أنا كل همي كان فرق عبير عن مرهف، ووصلت للي بدي إياه. عما يا زلمة، لهالدرجة زعجتها؟ أكثر مما بتتخيل. هي الحقيرة عبير رفضتني إلي وراحت أخذت مرهف المنتوف. يلا بسيطة، المهم انك انت نجحت بهالعملية وان شاء الله الف مبروك. بتعرف شغلة، اقسم بالله طلعت العن من الشياطين يا زلمة. البركة فيك يا ملاك. حبيب القلب، بدك مني شيء؟ سلامتك. يلا بخاطرك. الله معك. واطي يا ابن الحرام، لك ليش هيك عملت؟ لك ليش فرقتنا عن مرتي؟ ليش هيك؟ لك كله كله كنت بتحبها وهي رفضتك. لك يا واطي، لا والله حسب الله، لك يا ابن الحرام، لك يا ابن الحرام. لك ليش هيك عملت؟ ايه سيدي، ايه انا بعترف اني عملت كل هذا الشيء بمساعدة مروان. طيب طالما عملت هذا الشيء كله بمساعدة مروان، لك مو انت صاحبي انت ومرهف، وفي بيناتكم خبز وملح، كيف بتقدر تعمل هيك؟ سيدي عملت هيك مشان انتقم منه. لك من شو بدك تنتقم؟ سيدي انا ومرهف وعبير كنا ساكنين ببناية واحدة، حبيتها لعبير كثير، عشقتها، ولما تقدمت لها رفضتني، ولما عرفت انه رفيقي مرهف تقدم لها ووافقت عليه جن جناني يا سيدي، ما عاد عرفت شو بدي اعمل. كنت بدي انتقم وبس. ولما مرهف نسي جواله عندي بالمحل، فتت على الجوال، شفت الصور من المحادثات وشفت كيف عم يغازلها وعم يعشقها ويحبه ويحبها. عقلي ما حملني سيدي، جنيت. كنت بدي فرق بيناتهم، بس بدي فرق بيناتهم، وهذا اللي صار يا سيدي. وهذا اللي صار يا سيدي. تعال عندي. زين، لك شلون بتقدر تعمل هيك مع رفيق عمرك؟ ولك شلون هيك بتقرب على شرفه وعرضه يا كلب؟ لك انت ما فيك شرف؟ اسمع ولا ما لا خلي حدا تحت يقرب عليك، انا اللي نازل لك. والصور والفيديوهات شلون عملتوهم؟ سيدي مروان، مروان سواهم عن طريق الفوتوشوب والذكاء الصناعي. نقلع من وجهي. جهزوا لي دورية جيب هالكلب مروان. وهيك صار من طقطقة لسلام عليكم. هيك يا بنت الناس، الكلام اللي أنا قلته حقك، حقك ما تقبلي تطلعي بعيوني، بس عبير انت بتعرفي انه انا بحبك كثير، واللي بحب بغار، فأنا عميت. ايه والله عميت، عميت وما عاد ما عاد قدرت استوعب انه اللي بحبها شوفها بهذا المنظر. انت شكيت فيي وبهدلتني وذلتني، تركتني ومشيت. اسمعيني عبير، أنا أجيت لأقول لك أنا آسف. إذا بتسامحيني لأقوم أعمل فنجان قهوة إلي ولك، وإذا ما بدك تسامحيني لا لا تسامحيني وبرجع بطلع برات البيت. شو بدك أنا جاهز. تشربي قهوة؟ حلوة. لساتها هي حنفية المطبخ عم تشر لحالها؟ تركت لك إياها. خلص بتصلحها. الحمد لله يا رب. بدي دوب اللي مجنون بحبك، أنا مجنون ما بنسى حبك يوم. يا للي غني عني وجني أحلى أحلى شيء إنك لساتك نايم، قوم فز على حيلك، قوم. شو بك حبيبتي؟ طولي بالك. قوم حبيبي، قوم حبيبي، هلا بتتأخر المخلوقة رح توصل. هي مخلوقة؟ لسه بدي أعيد السيرة مرة ثانية وثالثة ورابعة، حبيبتي رفيقتي جاية من حلب وجاية لعنا أول مرة، بقى قوم فز على حيلك، ما حلوة تنطر بالشارع، بتحكي علينا بعدين. ليش أنت ما بدك تروحي معي؟ حبيبي ما فيني أروح معك لأنه يا دوب لحق ضبط كم شغلة بين ما أجيتوا. لك شلون هيك يعني؟ والله ما عم فهم عليكي، انا المخلوقه كلها ما بعرف شكلها، بدك يعني روح وقف بالكراجات، حط ورقة هون واكتب والله انا سامر جوزها يا نسمه، وينك وينك، هيك اقعد صرخ مثل المجانين والناس تتفرج علي وتضحك علي يعني. حياتي، أول شي طب لي سحابك من بعد إذنك لأني بغار كثير عليك. ثاني شغلة حياتي، خفف لي من ذكائك لأنه رقمها للبنت صار عندك على الواتساب، بس توصل على الكراجات بتدق لها. طبعا يعطيك اشرب بس شوفة قهوة. قهوة ما في قهوة، بس ترجع بشربك. أحمر ما رح لبسك، أحمر بغار عليك، بس هيك بتلبس أسود، حلو الأسود. هلا بس ترجع حياتي بعمل لك أحلى فنجان قهوة. حياتي عيب عيب، المخلوقة جاية لعنا. صغيرة بس حبيبتي. ايه، ولا تنسى انت وجاية تجيب معك فطور، لأنه إذا ما فطرت هي بتحكي علينا إنه نحن بخيلين. عيب. ايه مزبوط، عيب. أهم شغلة هي ما تحكي علينا. تكرم عيونك يا حبيبتي، تكرم عيونك. ومثل ما بتقول أليسا، خد بالك عليها، دي مش معاملة تعاملني بيها. ايه يلا حياتي على السريع على السريع، يلا بلا نياطة. ايه ايه ماشي حبيبتي، يلا. وبدي دوب اللي مجنون. أنا اللي حدوب أنا. الفرحة اللي أنا فيها دي كل لك عبودي يا عبودي حبيبتي، حطلع أبوس روحك أنا، أبوس لا وجهك أنا، لك إيش هالجمال؟ الجمال نحفاني نحفاني كثير. نحفاني، عم بقول لحالي ايه ليكي وين جوزي؟ عم بجيب شناتي. ايه تفضلي حبيبتي تفضلي، البيت بيتك، اهلا وسهلا، يلا جيتك انا. البيت بيتك. انا والله شو صار لك؟ حلو مفاصلك، شبك رجال انت؟ شو هاي؟ فكرة حالها رايحة هجرة ولا جاي زيارة؟ لك مو لك مخلية معها محطوطة بالشنتاي طقوا ايدي. شو هاي؟ صوتك صوتك المخلوقة أول. خلاص خلاص فهمت للقصة، وأنا المخلوقة أول مرة بتجي لعندها ولا سويت وشي. يا سومة قلبي، لك فينك لتخيت فينك؟ يلا جيتك تقبريني جيتك. لا أنا مصدومة بكنت ومش بنطق. وين الفطور؟ نسيت. شو نسيت؟ انت بدك تسوي لي وشي، انت بدك توطي لي راسي، قوم روح جيب الفطور، قوم المخلوقة أول مرة بتجي. لا المخلوقة أول مرة بتجي ولا تسوي لي وشي، بس الله وكيلك المخلوقة اللي راح تجيبها هي شغلت لي بالي طول الطريق، ايش بخيو وايش بخيو. خلص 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 يلا روح روح، يلا جيتك حبيبتي يا خيت، يلا يلا روح. لك أبوس روحك. أبوس الله أنا. إيش هاد لك رائد؟ أسد؟ أسد بحاله؟ يلا يلا أسد تاني، أسد تالت. إيه؟ تكبيس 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 يا جماعة تكبيس. ما رايدي أتجحفل يا جماعة، ما رايدي أتجحفل. إيش أسوي في حالي أنا؟ إيش أسوي؟ تكبيس يا جماعة تكبيس. شيروا شيروا. وليلة البس لك الابيض. وين فايت؟ شوفي شوفي والله رعبتيني، شبك جنيتي، فايت على غرفتي ارتاح نام، غرفتي غرفتي النوم. وين عبير بدها تنام؟ لا حبيبي ما حزرت، هلا بتاخذ المخدة والغطا ورملا على الصالون. شو هاد؟ رملا؟ عسكرية لأنه صرنا والله. يا حبيبتي في غرفة ثانية فيتك بتنام فيها، خلص هيك يعني. بالله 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 شو هاد؟ هي الغرفة الثانية هي غرفة ابننا وممنوع حدا ينام فيها قبله، جيب منك انت طفلك انت حبيبي، حتى انت ممنوع تنام فيها. يلا يلا حياتي يلا على الكنباية فورا، يلا يلا يلا. بالله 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 حبيبتي شبكي جنيتي يعني. خلص حبيبتي الله يوفقك، هيك نحن بنفوت على غرفتنا، بننام بغرفتنا كزوجين لطيفين رومانسيين. كلا يا عزيزي كلا كلا، في هذا الأسبوع ستنسى أننا زوجين، سنأخذ إجازة من بعضنا. شو؟ بالله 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 على قولتي. شبك شبك انبحثت منيح، المخلوقة قاعدة بعيد وفاتحة بس تيك توك. لك شبك يا حياتي، انت ناوي تسود لي وشي؟ لك المخلوقة أول مرة بتجي لعنا. لك فهمت للقصوانة، لأنه المخلوقة أول مرة بتيجي لعنا وخايفة تسود وشي، فهمتها فهمتها. بعدين شو؟ فاتحة تيك توك يا حبيبي يا حبيبي. أنا سامر ابن الحاج محسن البرقدار، ابن البروفيسور، ابن المهندس، انفتح ببيتي بس تيك توك. وشو صار؟ وإذا يعني انفتح بس تيك توك ببيتك؟ حياتي هذا التيك توك اللي مو عاجبك عم يطالع للبنت قد راتبك ب3 شهور ب3 أيام. حبيبتي لك افهميني شوي، يعني هلا هذا بس التيك توك يا حبيبتي بيكسروا بيض على الجمجمة تبعهم، بيحطوا طحين على وشهم. انت يعني شلون مستواكي انك ترافقي وحده مثل هي؟ ما بيصير يا حبيبتي، افهميني. تنفس حياتي، تنفس يا روحي. هي حرة بحياتها، بتفقس بيض على راسها، بتفقس بيض تحت رجليها، تصطفل. نحن ما قلنا علاقة. كمان اليوم كنت عم بتقلي انه المخلوقة فهمانة ومرتبة وذكية، انت معقولة عم تقيم العالم بهي الطريقة؟ وشغلة تانية حبيبي، حاج تلعيه لقلبي، احسن ما خلي نسمة بنت الحاج محمود يطلع الاعصار تبعها وتقلعك من شروشك. لعيت قلبي. طيب أمرك، أمرك على ولية إليسا، أمري لله. انكتب بقى، انكتب بقى حبيبي، أحسن ما خليك مصدومة بجد ومش بنطق. إيه حبيبي، رح أجيب لك هلا الغطا والمخدة وأخذ لك إياهم على الصالون. إيه ولك الفرحة اللي أنا فيها بدي دوب. بتمون قلبي أنا بتمون، ليلة اللي البس لك الأبيض، لك ريتي ما لبستك يا للأبيض وريتي لبست الأسود. لك إيه إيه كبسوا كبسوا، لك أبوس اللي خلقكن أنا. إيه تكبيس، تك تشير تشير، علوا لي ترند علوه. أبوس الله أنا، إيش هالدعم هاد؟ عبورتي بدك تفوتي تنامي؟ مجنون التيك توك، لك مجنون التيك توك انت. لك ايش بدي اقول لك، ايش بدي اقول لك؟ لك اروح شنق انا. ايش هاد لك عمي، ايش هاد؟ سيارة، ايه ايه سيارة، سيارة ابعت لي. ايه لا يبو على الله، طيارة؟ لا تسلمي لي قلبي، تسلمي لي حبيبة قلبي. شو؟ ميرسي لك، ميرسي. هلعتك لك ها بدها تقول كبسوا شيروا كبسوا شيروا كبسوا. شبك سامر حياتي صاير مثل اللوح وعديم الإحساس. شبك حياتي بدك يعني اجبرها للمخلوقة تفوت تنام بالصباية؟ ولك المخلوقة أول مرة بتجي على بيتنا، يعني في أصول للتعامل، في أسس، في اتيكيت. ولا بدك يعني يكون مثلك بلا إحساس وأنت اليوم قايل لي إني أنا ملكة الإحساس؟ خلص يا حبيبتي خلص. بس أنا اللي بدي إياكي تعرفي إنه يعني لما الواحد بده يجي زيارة لعند حدا بده يكون هو قمة الاتيكيت، يعني بده يكون يفهم شوي بالذوق ويعرف إنه في ناس بدها تنام طول الوقت وقاعدة سامر وشير وما بعرف. روح نام رملا وأمر عسكري. بتمون على نومي أنا بتمون. عالصالون، عالصالون اللي بتمون عبك أنا بجنون يا صالون. إيه إيه ربحوني ربحوني، ادعموني كمان، راي أخسر أنا، راي أخسر. له يا رجب له، ما حبيت منك طاول طاول. بستناك واتمنى اعيش العمر كله حبيبي معاك، ومش عارفة دايمتى الشوق يخلي هواك يتمناك. مش هنساك. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سامر جيب منك انت طفلك انت بح، قطعت لي الخلفة، قطعت لي الخلفة. طولي بالك يا حبيبتي، بس انا شفتك عم تغني بستناك بستناك، معناتها عم تستنيني، وانا اشتقت لك يا حبيبتي، اشتقت لك خيرات الله وما بحسن اقعد بدونك. ولك انا بستناك العمر كله، بس مو بهاللحظة، بهاللحظة حبكت معك. شو بدي اسوي حبيبتي؟ يعني انا اشتقت لمرتي وبحاجة لها. حبيبتي شوي. طبطب حبيبي. الطبطبة بالمخلوقة عنا عيب عيب. هي لا تخافي حبيبتي، رحت طلعت عليها لقيتها فاتحة بس تيك توك وقاعدة عم تصرخ وتقول كبس وشير، وسمعتها كمان عم تقول انه عندها تحدي رسمي، من شان هيك انسي الموضوع كله. انا اشتقت لك حبيبتي، اشتقت لك كثير. سامر قم ايدك، امر عسكري، شبك طقشرش الحياة عندك، هون بدنا نعملها بين الملاعق والشواك، شو صار لك؟ على توافقي، ما بدها هون، بدها بالأوضة. حبيبتي حبيبتي فهمت عليكي خلص انه ما بدك بالمطبخ، معناتها بدك بالأوضة، تفضلي. تعال هون، وين بالأوضة؟ بدك المخلوقة تفوت علينا بس مباشر ونطلع على التيك توك قدام العالم كلها، يا مهندس يا فز يا ملقب بالبروفيسور. حبيبتي لا يا اسمعي، ما حبيتها منك هلا ما عاد عجبك سامر البروفيسور المهندس، ليش؟ لانه هو مشتاق لك وانت مالك مشتاقتي له، هيك حبيبتي هيك. حبيبي شو بتقول إليسا؟ الوضع ده والجراح متمردة. لا حياتي، بتقول أمري لربي، وإذا بقى هي بتعيدها متمردة رح فرجيك المرة الثانية العكس اللي شايفينها وحاعتبرك موت. بتمون على جرحي أنا، بتمون بتمون على جرحي أنا، بتمون. ما في، لا تقرب، خليك محلك، أمر عسكري. ليلة البس لك الأبيض. عيونك تعشق مجنون ده حالي معاه، خلتني أعيش أيام مليانة بشوق وغرام دوبني هواك عايشك. شو حبيبتي قولي لي شو بدك؟ السمي بدي اشرب متة. متة؟ يعني انتو بحلب بتشربوا متة؟ إذا في الأرجنتين بيشربوا متة، بدك عنا في حلب ما نشرب متة؟ على راسي، بس يعني ما بعرف، نحن ما بنشرب متة بنوب، يعني حتى مصاصات ما عنا. ايش يعني مصاصات؟ شراقة تقبريني، شراقة ما عنا. ايش العمل هلا؟ عندي تحدي على التيك توك، ايش اسوي في حالي انا؟ ربي شو ثقيلة. آخ آخ آخ، شو صار فيك يا سامي؟ شو هالإجازة هاي؟ ولك قاعد بين أربع حيطان، ولا هذيك جاي زيارة، زيارة لعند رفيقتها. شو هالزيارة؟ أما زيارة والله، أما زيارة طول الوقت قاعدة وفاتحة تيك توك على كبس و share وتحدي رسمي، وجيبوا لنا طعيم وجيبوا لنا بيت. والله يوفقك ما بوظك، والله يوفقك ما بوظك. أو شو كمان؟ والله ما عم بعرفها لمرتي، على نكد، وما عاد حسنت تشوفني، وما عاد اشتاقت لي، لك نسيتني ونسيت حبيبها سامي ونسيت الإحساس تبعي لسه، وحبيت رفيقتها. شو بك خيو؟ شو بك خيو؟ آخ آخ. سمورتي حياتي سمورة سامر. تفضلي مدام نسمة. حياتي انزل جيب لها متة وشراقة لعبير. اتشو؟ شراقة؟ شو هي شراقة؟ مصاصة تقبرني، مصاصة متة شبك. مصاصة بس حبيبتي هلا الساعة 1:30 بالليل، وين بدي الاقيها للمصاصة؟ حياتي قلك محلات فاتحة بالشام 24 ساعة على 24 إلا ما تلاقي تلحلح. حبيبتي بس يعني إنه ممكن لاقي متة يعني عند شي سوبر ماركت، بس مصاصة ممكن ما لاقي عنده. انكش للبلد حياتي، انكش للبلد، خد بالك حياتي، مخلوقة أول مرة بتجي لعنا، عيب كلها مصاصة. إيه فهمت عليك يا حبيبتي، إيه أول مرة بتيجي لعنا، يا أهلا وسهلا، أهلين أهلين، أهلا وسهلا. دور قلبي لك لك دخل، لك بتمون أنت، بتمون. بتمون ضحكي أنا، بتمون. بتمون يا قلبي أنا، بتمون. يبعت لك داء السل. ايش هالسؤالة هي؟ هاي يا ميت السلامة، ايش شو سهران؟ اي والله سهران، ما جاني نوم ونسمة نامت. معلش فوت اشرب معك متة؟ دي تعال تعال بروك. جاي بروك. ها كده نشرب متة. طيب انا هيك ما نشرب متة. شو؟ ايش في؟ كيف التيك توك معك؟ عجب عم تسأل على التيك توك؟ ايش رايد من التيك توك؟ يعني بصراحة أنا حابب إنك هيك تفتحي تيك توك وتعلميني عليه. عجب عم بتقول الصراحة؟ هالعيون هي رايدة تفتح تيك توك؟ نا عيوني يا نور عيوني. طيب خلينا نفتح تيك توك. ولي على قلبي غرف، قلبي غرف. والله رح أعلمك على التيك توك وعلى أبو التيك توك وعائلة التيك توك كلها. تعال أقول لك، تعال. هلا هيك بتفتح بس بتقول لهم كبس كبس كبس، بكبسوا لك. share شيروا البث. مثل ما عودتكن على المفاجآت، اليوم المفاجأة double. الأولى إني فاتحة live بهالوقت، أما الثانية رايدة أعرفكم على شريك حياتي اللي رايحة أتجوزه وأكفي عمري معه. سمورة، قول hi، قول لل fans hi. hi. فرحانين بحالكم يا خطافة الرجال، يا خرابة البيوت العامرة، وانت عم بتقول hi لل fans. ايش بك نسمة، ايش بك؟ شو شيء؟ شو شبني ما تواخذيني حبيبتي، بدي اشوفك عم تخطفي لي جوزي وضل ساكتة لك يخرب بيتك، فوق ما استقبلتك ببيتي وانت الثاني عامل لي فيها مهندس وفاس وبروفيسور، كنت عم تقول عن التيك توك مسخرة، هلا انا صرت شريك حياته وعم تعمل hi لل fans. حبيبتي بس يعني المخلوقة أول مرة بتيجي لعنا، ما حلوة، ما أول مرة بتيجي لعنا؟ إي والله لا لعن أبوك على أبوها. قومي قومي ولا لا من بيتي، قومي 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 بتعرف شو بتقول أليسا؟ شو بتقول؟ صعب الخيانة كتير بعيون الوفا. بعرف. ولك أنا مش صوتك اللي مسكتني ولا يا هلا والله بهالطلة، اشتقنا لعيونك والله، عذبنا فراقك يا الغالي، خاف الله فينا خاف الله. على الأوضة. أنا ما بدي أظلمه لقصي ميمي، ما بدي أظلمه وخليه يتورط مع بنت، مع بنت هو ما له عرفان شي عنها. ما بدي أظلمه. ما عم أفهم عليكي، على شو عم تحكي؟ شلون يعني ما عم تفهمي علي؟ ما في غيرك بيعرف بقصتي انتي وأمي. أي قصة؟ شبكي كرمال الله فتحي مخك. قصتي يلي من أول ما وعيت على الدنيا وهي معي مثل الكابوس. أنا كل يوم عم موت ألف موتة كل ما تصير معي شغلة بتخص هي القصة. شلون بدك يعني فكر بالحب وبالارتباط؟ شلون فهميني؟ يا حبيبتي يا كارول، انت شو خصك بهيدي القصة؟ انت ما إلك ايد فيها، هي إرادة رب العالمين. بعدين تعي لهون، شو أحكي لك عن مشاكلي أنا؟ أوهو والله ما بخلص لبكرة الصبح، شو بنا؟ روقينا، كل العالم عندها مشاكل. وليه لئيمة؟ ليش عاملة شاي مو عاملتي لي؟ ماشي، ليكي عادتهم حبة حبة. إذا برجع بشوفهم ناقصين يا ويلك. روقينا. يا أخي أنا ما بعرف ليش راكد ورا هي البنت اللي اسمها كارول. شو بنا زياد؟ صرت 100 مرة قايل لك إنه أنا بحبها، بحبها وما عم بقدر أشيلها من راسي. لسه بيقول لي بحبها، لسه بيقول لي بحبها، لك كم مرة حاولت معه وفشلت، هي البنت شايفة حالها. ليك زياد أنا ما بخفيك، كل ما عم روح لعندها وأحكي معها وهي ترفضني عم حبها أكثر. برجع مرة ثانية لعندها بترجع ترفضني، برجع بحبها أكثر. يعني ما بعرف ليش هيك عم يصير. نعم أنت عن جد حاببها؟ والله ما عم بعرفك يا العاشق الولهان. هلا بشرفك زياد لا تتمسخر، أنا عم بحكي موضوع كله جد بجد. وأنا عم بحكي جد، أنت رفيقي وبخاف عليك، هي البنت مو منيحة، مو منيحة وشايفة حالها ومو خرجك، أنت نص بنات البلد بتتمنى كلمة منك، عشو لحقها يا زلمة؟ إي والله ما اختلفنا، بس هي البنت غير كل البنات، هي البنت لها وضع خاص عندي. بعدين الشيء اللي هي عم تعمله هو الشيء الطبيعي تعمله أي بنت. بعدين بدي أقول لك شغلة، أنا واثق إنه كارول عندها مبرر بخليها تعمل معي هيك. أنا لازم أعرفه زياد، وأنت لازم تساعدني. لا تطلعي لي خلاقي كارول، فهميني أنت شلون عم تفكري؟ لك أنا بس بدي أعرف أنت شو بدك فيني؟ ليش رابط مصيرك بمصيري؟ روح دور على بنت تانية تناسبك وتناسب مستواك الاجتماعي. أول شيء وطي صوتك لا تفضحينا قدام العالم. ثاني شيء أنت بتعرفي إنه أنا ما بفكر بهي الطريقة. لك كارول فهميني شو عم بصير معك؟ ما بحبك، ما بحبك وما بدي إياك. بالغصب؟ في حب بيجي بالغصب؟ ما بيجي بالغصب ولا بيجي بكيفك كمان. أنا متأكد 100% إنه أنت بتحبيني أكثر ما أنا حبك. لك فهميني، أنت ليش عم تكابري على حالك؟ قولي لي. أنا في بحياتي جرح، جرح كبير كتير، وخلق معي من وقت ما اجيت على هالدنيا. إيه، وين المشكلة بالموضوع؟ أنا بكون الدواء لهذا الجرح. يعني أنت متأكد إنك حابب تعرف قصتي وكل شي بدي أقول لك إياه؟ لك طبعًا حابب، احكي لي مشان الله. دشرتي لي دمي كارول، احكي. حبيبي، بتعرف إنه أنا بحبك كتير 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 كتير، وتسوى عندي الدنيا كلها وما ببدلك أبداً. ايه لا، ومحلاك تطلع على غيري كمان. ايه والله العظيم بعمل لك محكمة ميدانية وبيكون اعدامك بساحة عامة. لك دخيله الحمش انا. ايه هلا خلينا بالمهم رولا. كارول كيفها؟ كيف صحتها؟ والله اخبارها مو منيحة، لا بتصير لا عدو ولا صاحب. خير رولا، شو صاير معها؟ واقعة بمشكلة طويلة عريضة، الله يعينها المسكينة. شو هالحكي هاد؟ طب هاتي لشوف، احكي لي. وقضيت طفولتي كلها وأنا ملفوفة بقطعة قماش لحتى صار عمري 2. اجت مرة هي وجوزها على دار الأيتام، ما كانوا بيجيبوا أولاد، أخدوني لعندهم على البيت، كبروني وعلموني ودرسوني لحتى صرت طالبة جامعة. وبعدها شفت قصي، أحلى وأطيب شب بشوفه بكل حياتي. حبيته من كل قلبي، كل الوقت كل الوقت كنت عم بمنع حالي من إني أحبه وأتهرب منه. بس هو ما كان عرفان السبب، ولا قدرت قله. أكيد رح تسأل حالك شلون عرفت إني أنا لقيطة ومتربية بميتم وما عندي أهل. لما كنت صغيرة تخانقت أنا وبنت خالتي، ومن كلمة لكلمة قالت لي روحي دوري على أهلك بعدين حطي عينك بعيني. وقتها رحت لعند أمي، قصدي الإنسانة اللي ربتني اللي أنا بعتبرها أمي، وحكت لي القصة كلها. حكت لي إنه أنا ما عندي أهل. اكتشفت إني عايشة حياتي بكذبة كبيرة كتير. ضليت أبكي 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 لحتى نشفوا دموعي. وهلأ بعد ما عرفت القصة كلها أكيد ما عاد بدك يعني، ولا رح تفكر فيني، ولا حتى تفكر إنك ترجع تحكي معي. انت شو عم تحكي؟ جنيتي شي؟ مثل ما سمعتي، أنا حكيت له الحقيقة كلها من طقطق للسلام عليكم. انت ما ضل ولا فيوز بعقلك، كيف بتحكي له؟ ما ترك لي مجال، ما كان يقتنع إنه أنا ما بدي إياه ولا بدي حبه لإلي، لهيك ما كان قدامي إلا أحكي له الحقيقة، لأنه يعرفها مني أحسن ما يعرفها من غيري. بعدين أنا ما بدي أظلمه لقصي معي، وأنا رضيانة باللي كاتب لي يا رب العالمين. شو قال لك لما قلتي له الحقيقة؟ ما حكي شي، ضل ساكت عم يسمعني لحتى خلصت. ولا كلمة ولا شي؟ ولا كلمة. انت شو عم تحكي؟ لقيطة؟ ايه مثل ما بقول لك، مشان هيك هي خجلانة تقول لي هذا الكلام، خايفة انه انا لما بدي ادرى بدي بعد عنها واهرب. وهلا شو ناوي تعمل؟ مرحبا. أهلين. ليش مستغربة إني إجيت؟ أنا فكرت منيح بالكلام اللي قلتي لي إياه، وطلعت بنتيجة إنه أولاً أنا ما بيهمني كلام الناس أبداً. ثانياً أنا مو بس بحبك، أنا بحبك وبدي إياك تكوني خطيبتي وزوجتي إن شاء الله. وما بدي أكون زوجك بس، بدي أكون حبيبك، بدي أكون شريكك، بدي أكون أخوك وأبوك وأمك وكل عائلتك. إذا بتتكرمي علي ممكن تعطيني رقم أهلك مشان أحكي معهم وآخذ جاهة وشوف شو طلباتهم مشان يوافقوا على زواجنا. ايه يلا. رح أعطيك رقم أمي. يلا. 0981.